Ashta. جلدي كابليكي. نديك لبتان. وقتي لسه. وديني شهر 40 بكان أمي دول ننجم شيء. أنا وديك لبتان خير. ها. بس أرجعني سلا أجل أجل كمان. Commence à se déclarer au Tchad. أنا اسمي علي محمد نور. بعد نبقى أبو الإيال. كوش أنا عمو كوش أنا أبوك فروخ ده ما قاعد تشوفه. إني في بلدنا بيقولوا الزول كان تهارب تبقى راجل. وأديك إن كان مرة قال لك تتزوج لك مرة وتلد لك إيال. وإن شاء الله كمان تتزوج مرة آخرة تانية. أنا نقول لا، كان مثل عندي سخير واحد بيشيل أسمي تيتين ولا ثلاثة خلاص كفاني. كان ما كهني في بلدنا ما عندنا قروس أن نأكلهم نشربهم ونقرهم به. رفقاني بنادوني 14 ده وقت الصعب الأنجمينا وقت الثورة احتلوها. أنا جاي من أبشي من صباح البلد. أبوي بلانتون بخدم في الحكومة. أمي أوردني وقت أنا صغير، أنا 5 سنة. أبوي اتوفى من قم فوقهم بوتير في حدود هنا ليبيا. موسى منك كيف 14؟ صباح يا أخي. والله قايد. شنو انت من فجر ما شفناك؟ والله اخر شيء في البيت. مرتك كيف؟ يا كل سامع ولد. والله ندور ما تقتل ده نشيف ولا صغير ده. هو صغير ولا بحد له. صغير معكم وقت جا. انت ما تعرف عيال ولا شنو؟ بيوقوك انا في الليل ده والله يقيمك منهم ويتحرك نوم الحلو ده مرة. كده خبرك تجيبوا الراجل الكريم. كيف بعدين نلموا في تشا؟ اي نلموا في بعد الصلاة؟ نلموا في التشا. تمام، لكن فكر انا essence بيجي خالي مرة. والله مرة. قال بابا كل دوري سي بلان. ما كده كامل. لكن انا عندي تيكتين. تفضل يا جاي. نقدر ننتج وايد. كل ما شخصنا كما كونجري هكذا. ما تكسر راسك وما في بيلك نفر دواي. منو مشبه هاي؟ تمام. عاصمتنا اسمها نجمعنا. بالعربي يعني بكان الزول التنجم فوقه. أنينا دول ده في أثناء الهروب ده ما عندنا جمعة أبدا. أنا ماشي مرسال. أركب نديك في آخر الدنيا. آخر الدنيا ده ما أوزو. أنتين قروس أنا بنزين وشرموت شيء يابس نجيب لك البترول أنا أوز كله. بترول لا ما في دوباء في جنوب يا بلقي. تقول لنا بترول ده في الشمال، هسه تقول لنا في الجنوب، أم باك تقول لنا كلام آخر، أنا كنا أسأل كلمتين كي بترول نشات نصب في تنك أنا وتيري. تشوف أيام واحد من كثرة البترول كانوا يروحوا بهليكوبتر. ما نزار ده كان خلونا شيء قبل. يا اختي شفتم يا خالتي بنات دول الله عليك كيف ناني ينفع فوقهم كيما على فكرة قاعدين ده اللي يقولوا فاني مروتين وشنو ده زمان قلت لك نخلوا كل دي من نشوف عجائب على الناس. نصارى بويد بدور كرس وهدم ومرة سمي مارقم كان صديقه كل دور تاكسي وهذا. انا متاكد البنات التتين دول ده ولا ماشيين اريس ولا ماشيين فتشوا لهم راجل بس. شوفير لو بالتاكسي انا عبد بالهيل قاعد يشمع فينكو. انت من قبل وقت ركبت ما تسالوا كرسي بيتكم بس قال ندوكوا الديمقراطية ده قاعد يكون في بالتاكسي. كل سبب هيدي شايل العهود معفن في السك. انتكم دول ده ما تعرفوا فوت اليابس وهو السمك كاترو هيل كان انت سمو لا ده بنينا انت قاعد اجي. انينا وسخ مش اللي كامل ما نسو. انا قاعد ودي فوت انا في سوق نجاك من نلقى كرسي. رابيا انا فوق ما عندي تاني شمويتر ولا نسيب باربار مثل انت ده. انينا ماشيين عروس ما تعال تجينا بقى عفنيتي. جمال هناك وكان ما هناك ده وافل فتاكوتا ناس. يا مش هو انت تعيرين على من وسبت كيف؟ انا ما يجي كده. السلام عليكم والحمد لله رب العالمين. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. أختي اتزوجت مشت سكنت في السودان. أمي شالتني أنا وأخوي الصغير مني جابنا في جمينا بكن إمي أخو أبوي. الوتير هسا كان نسوقه ده كلها إمي أخو أبوي. السلام عليكم. إمي علي كيف حالك؟ كيف حالك؟ أصبحت كويس كيف؟ كيف الوضع؟ الحمد لله. والله كان دبور بس. كيف مرتك هسه؟ قرب للوالودة. هسه كان جاب الولد ده كرنوتو في ابوك. انزين امي انزين امي ده شلون لقيتها؟ في الاسبوع ده. لا تمام الحمد لله. لكن امي السماي ده ده تو بتاع توري لي انا تفكر ليه فوقها؟ انت بس يا تاكسي ده. اي اخوي ده مردان بلين دور تودينا في دقيل عجله عجله. دقيل ده ما درب يعني اللي كنت تكفون كرسي. واسع عننا شفتينا فقارة تاسي ما نقدر نكفي كرسي، كم ما نقدر نكفي كرسي ولا نديس اخوي ده في وتيرة. ودينا انا نكفي كرسي. ممكن تكفي تركب. انتوا التاكسي مان ده كان شلتونا سارة ده تسجدوا لوتي، لكن كان اخوك بس جاي دور تاكسي توري وبكان ده ما ماشيين ما دري ما اللي تكفينا كروز ومشي لا مشي لا شفتونا زي كله مشي الفقاره ولا شنو انتوا؟ انت كيف قاعد تلقى كروز هناك؟ انت لما شنو بكان انا القى كروز انت هناك ده ما تدور كان نكفيك بس وديني بكان انا نمشي. اسمع انا ما ندور شغل في بتاكسي حقي. سميتو انت لما شنو بشغل انا سي انت تكرب دربك تمشي ولا تساليني شغل انا كان سيده؟ الزوج شغل ده كابين كان دليك هسه بس هنا. Bon ما دليني mais après انا كان دليت كافيتك ده نشرب خمامي. Bon ده مشكلتك انت سيده. Bon ده وديني. ركبتك ركبتك. هني ولا ايديني زينة وين انت؟ امشي قدام هناك. لف بايدينك الاسراي. الاسراي زين؟ هني خلاص. اي خلاص هني. دول منك 3000 ريال. 3000؟ جيب السكين ده، جيب السكين ده والتمر ده، تمر لنا السكين. سامينا يا اخوي. هي اقف اقف اندوبك. الكلب الله انتقى. وين جسيت كيف؟ وكفاك برزك وين؟ لفيت بفلوس بنجمينا دي كيف هارتك زورك يعرف ما شلت بس وديت الدليته في جنب الجامع. لكن لقياك بلينا يوم اخر انا زور مشوت النابين ولا. السلام عليكم يا جماعه. بينا شنو كان؟ اللي ده ما تعرف حال الاول بس يا تقدر اكد لك. شلت مرة في التاكسي هي ما صديقه. ركبنا ماشيين كده خلاص جينا في فيروش وقفنا لفتت كده شافتها بكوتين اقدر راجل راكب في فاتير وايد كده جاي رفت الراجل ده خلاص رقدت لبدت في تاكسي دورت لي امشي امشي ننتج 100 ريال. وكلامي ده قبل تفلاسيو انا كنت ذكر شيء كي دمي مفوت فيروز ده خلاص جندار مدول ده قوم استوب اي اقف وقفونا دلونا من التاكسي ده كله كلهم دلهم خلاص. راجل ده كله نار اخضر ده كله ولع. راجل ده دل يرفع مرتا بس تلا بندق جاي يضرب فوق لو جاي قتل مرتا؟ نو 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 ما قتل. جندارم دول بيدروا صبوته في الوقت المناسب، شالوه ومرتا وصديقه ده كله ركبهم فجير. وانا كمان ولا لقيت 100 ريال اجي ولا لقيت قرص كله. وانت بقى الله جابك وضربان على البندق ذاتك. وبيدو تان جندارم وقفوني كربوني كفيت امانه. كفارة يا اخي والله كفر الله يسعدك يا اخي. الله جابك انت. وديني عجلة، وديني وديني عجلة، عجلة وديني. كل دي من قال نشوف الناس ميتين في خشم البارده، امين مش القدر امور كده ما تخلي خدمة انا فرد دول. انا خدمت ما فرد. خدمت تجار. قال نمشي ميدوغري ونجي قال نلقى فوق شغل شيء ربي فوق يعني. وراجلك خدمت شنو؟ راجلي ما عنده خدمة. راجلي خدمته الا يشرب بقى ويشرب سيجارة يلب. ده بس خدمته؟ ده بس خدمته. عجيب والله. قصة بيتك يا ما تقرا لي امي بقول الزول جا من اللي برا اجر فوق تركب وشنطتي خدتها فوق ماشي خلاص شنطتي وقعت. وقت الشنطة وقعت ده الزول جار الجنب ده بقول لي شنطتك وقعت، هو بقول لي ما بيصير شيء مفتاحي في جيبي. انت ساكن وين؟ ديقل. في ديقل؟ انا ديقل ده فجر مشيت هسه ده ما نقدر نمشي. ده كان لقيت مكان عجبك بس تدليني. خلاص نمشي قدام شيكي وندليك. ولادي شغل شيله. لا لا ما ندور. شيله ولادي. ما ندور. شيله. لا لا ما ندور. شيله ولادي، الله يتم من المشكلة شيله. ما ندور. شيله ولادي، شيله. كويس شكرا شكرا. كويس امشي افهم الله ابدا. شكرا. بون ده كله السيلك ده ما يصير ماس اربط هذه. علي علي تعال. نعم شنو؟ كيف حالك؟ انت جيت هنا كده ستيشن تمشي تقري ولا تقعد هنا؟ انقر رسلاني لك. رسلك؟ قال شنو؟ شافها لان سبتك ما مرتك شا ودهم لابتان. اشتا ولدت. ولدت؟ ولدت. اشتا ولدت؟ ولدت. جابت ولد اشتا ولدت؟ جابت بنيه. جابت بنيه؟ مبروك. الله يبارك فيك. اشتا ولدت جابت بنيه؟ اشتا جابت بنيه. مبروك عليك. الله يبارك فيك. الله يبارك. ما شاء الله. مرتك ولدت؟ ولدت. مبروك عليك. الله يبارك. جابت لك شنو؟ والله يا اخي جابت بنيه. الله يربيها. امين ان شاء الله. مرة 14 ولدت جابت بنيه. ايش تبي جاب بنيه؟ جابت بنيه. مبروك. شغلك ده صحيح ولا تشاكيزك؟ والله ما انا كتب لك، انت ما اخوي كبير مني. عجيب والله الحمد لله. يا هسه اجلك نمشي لفتان نشوفك. صباح الخير مرة زينة. مبروك لك ولدتي بآسف. أما السخير الكويس. هنا في دارنا ده بيقولوا كان سخير ولده الجميل ده. أما ما أبوه بالرايده عندهم حب زيادة. ده ما سامي بليل للآخرين كل مش كده. أنت ما أنا السخير. أي دكتور. مبروك لك. الله يبارك. مرتك ولدت جابت بنيه. الصخير ده ولدته به ومهنا ده. في يومنا انا اليوم ده خريب بنين. زين دكتور. عملوا يسبكوا فوقها عشان تضموا عديل. شكرا دكتور. شكرا. هبني امي. مبروك لك يا الله يبارك. مبروك مبروك. أريد يبقى صغير سعيد يجيب لنا العافية ويجيب لنا الرحمة والبركة ما شاء الله. مبروك عليك. البلاد يبني البلد والبناء تحاجي البلد. Ok, vous pouvez leur dire de libérer le lieu. Bébé ده عافية مرة واحدة ولكن ما عندنا سرير تودي في البيت وكدار سمن أكر ده تجيبك لي دكتور الشفا ده كتكتنا bébé ده ودي في la mairie ده la mairie هنا ده. الورا في بوترا. أي. سميتا؟ أي. ما تنسى. شكرا دكتور. عمي قال لي نبقى خني مش السلطان، لكن أنا ما كسر بنكي، أنا بقيت أبو الإيال. الحمد لله. الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله يبارك الله يبارك. لقيت لي شنو؟ بني الله يبارك الله يرد الله يرد الله يرد. بشيش بس نلم القروس ونبيع التاكسي ده من خالي، وبالتاني نلم القروس آخر نبني لي بيت أندير ومرتي كان تلد لي ولاد. أنا بدك نشوفوا شغل حصل قدامنا ذيك نعرفوه كده. إني يوم بس مشي ده كان قالوا بدور بجيبوا النظام ده دابا يدوسنا في برجال بس. Contrôle gendarmerie دلوا كلكم تيت وفكوا تير ده بورينا. يا اخي انا مرتاح دهب يبدا شلتها من maternité ماشي باب بيتكم. ما بتقدر تدلي دي. خلاص دلوا كلكم اجلا وخلوا مرة دي بس مع ما تفهم معنا يا اخي مرة دهب يبدا ما تفهم. اجلا دلوا. لا يا اخي بشتنتونا بشتنا في بلدكم. كله دلوا. ما بيمشيش عندي. كورة كنترول بتاعك بس الراجل. فك كفر ده. اجلا. ده شنو؟ اسمع ده شنو يا اخي؟ ده حقي شلت الامن حقي هاي. لا هناك لكن ده ما بندق شغل. كل ما انا امن حقي نعرف قدر امن كيف؟ taximan وتروح ببندق ده بندق شغل انا شنو انا الدمار تفتش بيه شنو؟ تفتش بيه شنو؟ بندق و taximan يروح بيدك. انت كنت تعرف sécurité انا الا ما في شنو لا دفاع انا نفسنا بس ده كلام ده فهمنا يا اخي ما في يا اخي ما في فهمونا يا اخي برضه انت عسكري ساكن ما تجي عندك ماشي مالك قبل ورا هنا فهمنا يا اخي. لا نودوك الا بكره نقدر نتفاهموا بطريقة اخر كل دي. لا طريق اخر ما في. لا بندق انا حكومة سيوده. اي لكن كلها ما انا نسالك اسمع بمفاهمه بس الشغل كله بمفاهمه شيف. مفاهمه ده ما في. الله لك شيف. لا هو من ده ما بندقهم كلهم ودم بكنا حكومة هنا. انا سالتك شيف انا ده انت اسمع هاي ودي هاي قدر بسك ام باكر انت غالي بندق. عمي قال لي تسافر كثير برودك زيادة. كلامها صحيح. أنا كنت تدورني حيم بس تلقاني. أنا قاعد في جمينة في لبس هذا المال وفي لب المساكين ده بس بكانت تلقاني.